I'm good. I'm good. ونزل ايه منيح. هون هون صار في $100 هلا وين؟ صار في $100 على شي مطر هون. خلاص ما واصلة. وات شو هاد برو؟ خيم ورا بعضهم، اول واحد فجر والثاني بالهواء اجى فجر حراري. عرفت كيف؟ اكيد واقف على خطر. يا قرب الكوف قرب. يعني كل كان بيجي يتكسر في مكانك تتمطع كسر بالسياره. بس في شاب صاحبي صور وهلا جا طلع المقطع رح يطلعوه على الانترنت على فكره.